سمحوا لي لانه نفسي متعب، خصنا نمشيو للنشاط الملكي. اولا بغيت نقول لكم راه يعني كملوا النشاط ديالكم، ماشي الاهم ان يكون رئيس ولا ما كاينش رئيس. راه كما قلتوا هذا حزب ديال المؤسسات، وعلى اننا كنوعدكم لانه عندنا المسؤولية ديالنا هنا، بان غادي نجلسوا ديال اليوم اللي جاية وغادي نشوف جميع التدخلات ديال الاخوان وغادي نفهم l'essentiel انه حنا ان شاء الله غادي نبنيو حزب. انا متيقن انه اليوم النظر اللي خديت يعني في هذه القاعة انه كاين رجال ونساء اللي مستعدين يمشيو بعيد في هذا الحزب، عندهم قريحه انهم ينجحوا. حنا غادي نعاونوهم وغادي نكونوا بجنبهم. حقا بكل صراحة ما سخيتش، لانه اللي ال débat عاد بدا كيسخن، بان الناس عندهم ما تقول، ولكن كملوا. وكنوعدكم بانه غادي نجي لكل يعني province، غادي نجي في كل اقليم، غادي نجي نشوف الناس ونجي نتغدى معكم ونجلس معكم. شكرا. شكرا الاخ الرئيس، ونتمنى لكم ان شاء الله السلامه. لقاء جد مهم. جهة مكناس هي جهة جد مهمة، عندنا فيها مناضلين غادي نشتغلوا إن شاء الله لإعادة الهيكلة، وحنا غادي دابا في هذا المسلسل باش نكملوا المشاورات مع جميع الجهات والأقاليم، وفي آخر المطاف إن شاء الله يوم الأحد المقبل غادي نخرجوا بالتنظيمات يعني اللي غادي نمشيو السلام عليكم. سيد الرئيس، الرأي ديالك في البلاغ بن كيران؟ وحنا دابا عندنا carton rouge، زعما ما يمكنناش ندخلوا لهذا الميدان باش نتكلموا فيه. اقليم بطبيعة الحال. انا من الناس اللي التحقوا مؤخرا، يعني هذه سنتين بالحزب، وسعيدة جدا.